السلام عليكم خوت. نكملو الكوريكسيون. هذه اخر بارتيه في هذا الباك اس تي ام 2019 خاطراباج. غادي نشوفو الديوري دو في ديال لوتي ونشوفو البارتي ديال تريتمون تhermique. Donc la tâche 3.3, étude de l'usure de l'outil en carbure permettant de réaliser le profil usiné à la phase 10. Question A, nommer le procédé d'élaboration des plaquettes amovibles en carbure métallique et citer deux avantages de l'utilisation de ces plaquettes par rapport aux outils en acier rapide. Donc, السؤال فيه جوج أسئلة. أول حاجة le procédé d'élaboration des plaquettes amovibles en carbure métallique. باش كنصيبو دوك لي plaquettes amovibles اللي كيكونوا en carbure métallique. معروف هادوك لي plaquettes كيتصاوبوا بالفخيتاج. شنو هو الفخيتاج؟ الفخيتاج هو كيكون عندنا دي بودر، يعني لي كونستيتيون ديال ديك البلاكيت كيكونوا على شكل غبره، ياك ديك الغبره كنزيدوا عليها واحد الليون وكنديروها في واحد الميلونجور وكنسخنوها في وسط واحد القالب. هذاك القالب يعني هو اللي كيكون عنده لا فورم ديال لا بلاكيت. دونك ديريكتومون كان اوبتونيو البلاكيت ديالنا. دونك هادشي اللي قالوا لنا هنايا، قالك لو fritage est un procédé de fabrication de pièces consistant à chauffer une poudre sans la mener jusqu'à la fusion. Sous l'effet de la chaleur, les grains se soudent entre eux, يعني les grains هادوك الغبره كتلصق على بعضياتها، ce qui forme la cuisson de la pièce. Le grand avantage de ce procédé est la précision des pièces. Par conséquent, de l'usinage n'est pas nécessaire. Donc ما كنوزينوهاش نيشان البلاكيت كتكون عندنا واجده، كنصايبوها بالفخيتاج البلاكيت كتكون واجده. دونك باش نجاوبوا على هذا السؤال غنقولوا لو procédé d'élaboration des plaquettes amovibles en carbure et frétage. البارتي الثانيه من السؤال قال لك citer deux avantages de l'utilisation de ces plaquettes par rapport aux outils en acier rapide. Donc هذا هو l'outil en acier rapide وهذا un outil ديال بالبلاكيت، يعني كنوزينيو بهاد البلاكيت ها هي اللي اونغري. داكور، شنو هو قالك لافونتاج الاستعمال ديال هذا بارابور هذا؟ اول حاجه كاينه لانترشونجابيليتي رابيد، يعني هذه غير اون فوا غادي تسمع جوج ديال لي توتي كطيح لك في بالك. الا مثلا حفا ليا هاد لوتي، شنو خاصني ندير؟ خاصني نبدل لوتي كامل ونجيب اوتي واحد اخر، اولا ندير ليه لافيطاج، يعني انني نمضي داك لوتي الا كان مازال فيه ما يتمضى. دونك صعيب باش انني نجيب اوتي واحد اخر الا كان اسي رابيد، يعني كيتقام عليا غالي. بار كونطر الا هاد البلاكيت مثلا حفات لي هاد البلاكيت، شنو ندير؟ نحيد البلاكيت ونركب بلاكيت واحده اخرى صافي، هاني عندي اوتي جديد. دونك داكشي اش قلنا انترشونجابيليتي رابيد. شنو هي الحاجه الاخرى؟ les plaquettes elles sont très dures et résistent à l'usure. Contrairement les aciers rapides, يعني حتى هما ils sont assez durs ولكن البلاكيت plus dure ou elles résistent plus à l'usure. D'accord. شنو هي عاوتاني لافونتاج واحد اخر؟ une plus grande durée de vie. Donc durée de vie ديال البلاكيت طويله على durée de vie ديال لي زاسي رابيد، واخا غاليه عليه ولكن الي يعني لوتي كامل ديال هذا اللي كيسيبورتي البلاكيت راه غالي على لي زاسي لوتي ديال لاسي رابيد، ولكن عاوتاني الدوري دو في ديالو كتكون كبيره. نزيدو لو ديرني افونتاج لوتيليزاسيون دي فيتيس دو كوب اسي الفي، يعني لي فيتيس دو كوب نقدروا نطلعوا لواحد لي فيتيس دو كوب امبورطون، دونك ما كنضيعوش الوقت بزاف في ليزوناج. انا عطيتكم 4 ديال لي زافونتاج باش يعني تعقلوا على مينيموم واحد جوج. دونك هذه باينه انترشونجابيليتي رابيد و سون تري دور ريزيست ا ليزور، هادو باينين يعني تعقلوا عليهم. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد، قال لك سيتي لي دو كريتير ديزور نورماليزي، كيفاش كيتيزا لوتي. داكوغ. دونك الا شفنا مثلا هاد لوتي هذا و تخيلنا بانه كيوزيني في هاد لو سونس، يعني لو موفمون ديال البينيتراسيون ديالو في هاد لو سونس، يعني ان هذه هي لا بارتي اكتيف باش كيوزيني، هذه هي لا غيت باش كيوزيني. دونك منين كيجي الكوب شنو كيدير؟ راه كيضرر ليا هاد البلاصه هذه هي لا فاس دو كوب، يعني كيغليسي عليها. دونك كيبدا كيوزيني كيدير لي زور سور هاد لا فاس دو كوب،
و en même temps ملي كتكون كتوزيني كيكون عندك واحد ليزور من هاد لا فاس دو ديبوي. دونك هادو هما جوج لي زون اللي كي سيبيو ليزور، هاد لا فاس دو كوب و لا فاس دو ديبوي. داكور. دونك بالنسبه لا فاس دو ديبوي، هذه التحتانيه ملي كتكون كتوزيني هنايا وكتخلي لك لا طراس لتحت كيتسمى ايزور اون ديبوي في بي. داكور. شنو هي في بي؟ هو هذا يعني هذيك لا زون اللي كيخلي لك كتشوف ليبيسور موين ديالها، كتشوف ليبيسور د هاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وهاد البلاصه وكتقسمهم على واحد العدد كيعطيك يعني ليبيسور موين ديال ديك لا زون. داكور. لا لارجور موين دو سيت بوند اي نوتي في بي. داكور. دونك كيقول لك لا نورم فيكس كوم كريتير دو دوري دو في ان في بي ما تعداش 0.3. الا تعدات 0.3 عرف بان لوتي ديالك مشى. وشنو هي الا كان عندنا لي زور في الفاس دو كوب كيتسمى لي زور اون كراتير وكنكاركتيريزيوه بكاتي، يعني ان منين كنبداو كنيزينيو بزاف كتضحى لنا واحد الحفره في الفاس دو كوب، بحال كتضحى لنا واحد الحفره، هذيك الحفره البروفوندور ديالها هو كاتي. دونك البروفوندور ديال الكراتير، شنو هي الكراتير؟ هي واحد الحفره، واحد الكوفيت. دونك بحال واحد الحفره كتضحى لينا هنايا كيتسمى هذاك لي زور ديال هاد لا زون هذا كيتسمى لي زور اون كراتير. دونك حنا باش نجاوبوا على هذا السؤال بكل بساطه غادي نقولوا ايزور اون ديبوي هو هذا اللي كتلاحظوه هنايا، يعني كيكون في لافاس دو كوب، و ايزور اون كراتير هو هذا في لافاس باردون في بي كيكون في لافاس دو ديبوي، و كاتي كيكون في لافاس دو كوب. فوالا. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قال لك détermination de la durée de vie de l'outil. La question c'est choisir C1 en utilisant le document ressources 19/20 le coefficient de Taylor n en fonction de la matière de l'outil. يعني باش نختاروا n خصنا نعرفوا لا ماتيير دو لوتي و البروسيدي ديزوناج. نشوفوا شنو عطاونا في الدوكيمون ريسورس. عطاو لك الطابلو دي كوفيسيون دو تايلور n. دونك عطاك ماتيير دو لوتي واش اون اسي رابيد ولا اون كاربور. حنا عاد شفنا بان لوتي اللي كنستعملو راه اون كاربور. وقال لك البروسيدي ديزوناج. دابا حنا في لا فاز 10، ها هي لا فاز 10 حنا كنديرو تورناج. دونك غادي نقولو لي كاربور وكنديرو التورناج، غادي يعطينا بان الان لا فالور ديالو ناقص 4. دونك الان كيساوي ناقص 4. هادي غير تجبدها من الطابلو وصافي. ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قال لك C2 déterminer le coefficient de Taylor CV sachant que pour une vitesse de coupe V0 égale à 350 mètres par minute correspond à une durée de vie de l'outil de T0 15 minutes. Donc خصنا نشوفوا هنايا شنو هو لوا تايلر. بعدا شنو هو لوا تايلر par définition؟ هو هذا la durée de vie le coefficient CV fois la vitesse de coupe à la puissance n. يلاه حددناها وعطاونا الفي 0 وعطاونا التي 0. دونك غادي نقولو سي في بعدا هذا هو يعني نجبدوها من هنايا هي تي على في على بويسونس ان ونابليكيو بوغ في 0 كتساوي 350 و تي 0 كتساوي 15. دونك سي في هاد الحاله هي تي 0 على لا فيتاس دو كوب 0 على بويسونس ان ونديرو اون ابليكاسيون نيميريك. دونك 15 sur 350 à la puissance moins 4 هي الان اللي لقينا في السؤال اللي قبل. غتعطينا بان السي في كيساوي هذا لو شيفر هذا وغادي نكتبوه يعني بالكتابه العلميه اللي هي السي في كتساوي 2,25 fois 10 à la puissance 11. داكوغ. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قالك détermination de la durée de vie de l'outil. دونك زعما توجور راحنا في كيسيون سي. دونك هادي سي 3 ماشي سي 2. قالك اون ديدوير لا ديوري دو في تي 1 بور لا فيتاس دو كوب في 1. دونك كلشي عندنا هادي سيفي اننا نحسبو. دونك ديجا هادشي اللي قلنا. دونك بوغ لقينا السي في شحال كتساوي والان لقيناها كتساوي ناقص 4. دونك غادي نديرو ابليكاسيون ديريكت. دونك بوغ في 1 كتساوي 250 متر بار مينوت. تي 1 غنحطو الفورمول نديرو لابليكاسيون نيميريك. سي في هي 2.25 في 10 أس 11 و في 1 هي 250. ها هي عطاوها لنا هنايا 250 أس ناقص 4 اللي جبدناها في السؤال سي 1 غتعطينا بان تي 1 كيساوي 57.6 مينوت.
فوالا. دونك هكذا نكونو سالينا البارتي. ناخدو اون بتيت بوز. دونك نكملو كوريكسيون. دابا غادي ندوزو للتريتمون تيرميك. قالك étude de la phase 60 du traitement thermique du pignon arbré 32. Donc اول question في هاد traitement thermique قال لك donner la signification de la caractéristique mécanique 51 HRC. دونك عطاونا هكذا طابلو. هادي عندها علاقة بلي زيساي وبالضبط ليساي ديال دورتي. دونك هادي واحد يعني لا فالور ديال دورتي كيعطيوها لنا بحال هكا. وشنو معنى 51؟ 51 هي لا فالور ديال دورتي. والاش كيقول لك الاش باش تعرف بان راها دورتي. وكما كتعرفوا في الدرس ديال لي زيساي كاين بليزيور ميثود بور كالكولي لا دورتي. كاين الفيكرز برينيل والروكويل. دونك كل واحد كيديروا الحرف ديالو. دابا مثلا الار هي الروكويل، وكانوا عاطينا في غادي نعرفوا راه فيكرز، كانوا عاطينا بي غادي نعرفوا بان لا دورتي ديال برينيل. ولكن دابا ار هي الروكويل، وهاد السي كيقول لك بان داك الروكويل يعني في ليساي ديال الدورتي ديالو يا اما كيستعمل اون بي ولا كيستعمل كون. منين كيقول لك السي معناتها انه ليساي اللي دار راه استعمل كون. دونك سي كون. داكوغ. ندوزو la question B. Complétez le tableau suivant par les noms des constituants micrographiques du matériau époétectoïde 36 NiCrMo16 lors du chauffage. Je pense à c'est une question de cours. Donc, il faut se référer à شي حاجة. Donc, attaque la question directe. ما قالكش رجع للدوكيمون الريسورس. وعطانا هكذا طابلو اللي خاصنا نجاوبو فيه. إلا كانت température inférieure à AC1, température ما بين AC1 و AC3 و température supérieure à AC3. شنو هما هاد AC1 AC3 كيكونوا عندنا في لو دياغرام ديال يعني لي كونستيون ديال هاد الماتيريو. ها هو AC1 راه جوست سوبيريور ل 700، واحد تقريبا واحد 730 ولا المهم في ديك لي زونفيرون. هذا هو AC1. و AC3 قريب ل 800، واحد 780. Donc, je pense à c'est une question de cours que داكشي علاش استعملت هاد الدياغرام هذا. دونك الا كانت température juste inférieure ل AC1 شنو كيكون عندنا؟ الا كان juste inférieur ل AC1 شنو هما لي كونستيسيون اللي عندنا؟ يعني الا بدينا كنسخنو وصلنا حتى just inférieur ل AC1 شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا هاد لا زون هادي، غيكون عندنا البيرليت ويكون عندنا الفيريت. هاهي هادو هما اللي كاينين انفيريور هادو هما اللي انفيريور ل AC1. جوست انفيريور ل AC1 كنلقاو الفيريت والبيرليت. داكوغ. دونك غادي نقولو الفيريت والبيرليت. وإلا كنا ما بين AC1 و AC3 يعني في هاد لا زون هادي هي اشنو عندنا؟ عندنا واحد شويه ديال شنو هذا؟ الفيريت. ها هو شويه ديال الفيريت، وهذا اللي كامل اللي بالبيض سي لوستينيت. دونك غادي يكون عندنا لوستينيت والفيريت. دونك غادي نقولوا الفيريت بلس لوستينيت. الا كنا تمبيراتور سوبيريور ل AC3 يعني رحنا طلعنا في هاد لا زون هادي، الا لاحظتوا كاين غير البيض. البيض شنو هو لوستينيت. دونك غادي يبقى عندنا غير لوستينيت. دونك جو بونس هادي سي اون كيسيون دو كور. داكشي علاش ما اعتمدتش على هاد لا كورب ديالهم. ما كاينش هنايا الفيريت والبيرليت، ما كاينش شي حاجه قريبه جوست ل AC1، ما كاينش قريبه جوست ل AC1. دونك داكشي علاش اعتمدت على لا كورب الاخرى. peut-être je suis pas sûr 100% من هذا السؤال. دونك ندوزو لا كيسيون اللي من بعد. قال كيسيون سي بريسيزي دابري لو دياغرام TRC. ها هو دابا هنايا قال لك يعني شوف الدوكيمون ريسورس 36 nickel chrome MO16. Le temps et la température de début de la transformation de l'austenite lors de refroidissement pour avoir les caractéristiques mécaniques 51 HRC. Donc قال لك شوف معايا يعني فين هو le temps et la température début de transformation de l'austenite. فوقاش كيبدا يتحول لينا لوستينيت، فوقاش اول ايطاب. وشنو حاجه واحده اخرى حنا بغينا اننا نحصلوا على 51 HRC. D'accord, donc طالب منا لو طون اون مينوت وطالب منا température
en degrés Celsius. داكوغ نشوفو فين هي ال 51 اش ار سي، فين هي لا كورب ديالها، فين هي لا كورب عندنا 55 54 51. هذه هي لا كورب اللي غادي نتبعو دابا ياك. دونك غادي نجيو شنو قلنا عندنا هنايا، عندنا هنا الفوق غير لوستينيت، ها هو كتبان لك هنايا عندنا غير لوستينيت. دونك غادي ندوزو ونهبطو لتحت نجيو. دونك فين هي لا زون فين كيبدا كيتحول لينا لوستينيت، هي هاد لو بوين اللي درتها بالحمر. دونك هنايا كيكون عندنا لوستينيت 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 حتى كيجي كيدخل في لا زون ديال لوستينيت بلس البينيت. دونك هذه هي لو ديبي دو ترانسفورماسيون دو لوستينيت، هادشي اللي طلبو منا في السؤال. دونك في هاد لو بوين هذا كيبدا كيتحول لوستينيت اون بينيت. داكوغ دونك هادي غادي نهبطو لتحت ونشوفو شحال لا فالور. الا هبطنا لتحت غادي نلقاو مع 3 أس 3 فوا 10 أس 3 سكوند. دونك هي هاديك 3 فوا 10 أس 3 اللي هي 3000 سكوند، نقسموها على 60 غادي تعطينا 50 مينوت، حيتاش هو طالب منا لو طون اون مينوت. وعاوتاني هاد لو بوين غادي نجي وندير لها البروجيكسيون لهاد الجهه باش تعطيني شحال لا طومبيراتور. دونك عندي هنايا 200 300 200 هادي هي 300 وهادي 400، دونك 360 تقريبا 360. دونك 360 دوغري سلسيوس. غادي ندوز لا كيسيون اللي من بعد، هادي هي لا ديرنيير كيسيون. قالك mettre une croix dans les cases correspondant aux deux conditions micrographiques obtenues d'après le diagramme TRC du 36 nickel d'après page 20 sur 20 après une austénitisation de 30 minutes à 850 suivi d'un refroidissement continu conduisant à la caractéristique 51 HRC. دونك هادشي اللي كيهمنا، يعني هبطنا من 850 ودرنا واحد الرفرواديسمون حتى عطانا 51 اش ار سي. دونك شنو هما لي كاركتيرستيك اللي غادي نحصلوا عليهم فاش يبرد هذا الميطال؟ هكذا عطاونا وقال لك اختار لي ماتيريال اللي يكونوا عندك. دونك 51 اش ار سي هو هذا. دونك هي هادي لا كورب. غنجيو نتبعو دابا في هاد لا زون الاولى عندنا لوستينيت، غادي نشوفو من لوستينيت لتحت. دونك لا بياس هكذا كتبرد بحال هكذا، ها هي كتبرد هكذا. وشنو غادي تلقى في الاول؟ غادي تدخل عند البينيت. دونك في هاد لا زون هادي غادي نلقاو البينيت. دونك غادي يكون عندنا البينيت، ها هي درت قهوه في البينيت. من بعد غادي تكمل البروديه، غتبقى كتبرد حتى توصل لهاد لا زون هادي. هاد لا زون هادي اللي فيها هاد البوين الاحمر شنو هي؟ لا زون ديال المارطونسيت. دونك غادي يكون عندنا حتى المارطونسيت، وغادي تكمل البروديه، ما غاديش تولي تلاقى مع شي زون وحده اخرى. دونك غادي يكون عندنا غير البينيت والمارطونسيت. هنا فين خاصني ندير كخوا، هنا وهنا. فوالا هكذا غادي نكون جاوبت على لا كيسيون دي. Et merci pour votre attention.